كل يوم جديد حلمي بيكبر أكتر، حلمي أوصل وعافر وأبقى زيها. كنت فاكرة أني فضلي خطوات قليلة، أكيد بعد التعب ده كله أنا قربت. بس اكتشفت أني بعيد. ساعتها حسيت أني بخسر كل اللي كنت بحاول أوصله. Please welcome back Noor El Tayeb. بس أنا قررت أكمل، هتعب وبقى أقوى من الأول، هحاول لحد ما أقدر أوصل لكل اللي كنت عايزاه، ولو تعبت في نص الطريق أنا واثقة إني في مكان هيساعدني أكمل ويقربني أكتر. بلاك بول بيقربك أكتر.